بسم الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدني علما. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في لاشين ديالي. معكم ياسين، واليوم ان شاء الله غنبداو درس جديد، الدرس ديال ديناميك دي ستركتور. كما قلنا من قبل كاينين دو تيب دو في لي كالكول ار دي ام. كاين سوا لا ستاتيك، كنكونوا كندرسوا داك ليليمون في لا ستاتيك، يعني ما كيكونش موفمون، ولا في لا ديناميك لي افيكتيفمون كيكون واحد الموفمون. ان شاء الله نبداو باول شابيتر اللي هو لي ريجيم اوسيلاتوار. دونك على بركة الله قال لك dans la nature le mouvement oscillatoire est un des mouvements les plus observés. قال لك في la nature le mouvement oscillatoire هو le mouvement le plus dominant، هو اللي كاين بزاف، هو le plus observé. اشنو هو le mouvement oscillatoire؟ هو بالعربية الحركة المتذبذبة، يعني كيكون شي اوبجي كيدير نفس الحركه. دابا ناخذ ليكزامبل اللي سامبل واللي كلشي كيعرفو، هو لو بوندول. لو بوندول هو كتكون واحد الكره ولا شي اوبجي عنده واحد لاماس وكيكون معلق بشي خيط. ملي كنحركوه هاد لو بوندول كيدير دو موفمون، كيمشي هنا وكيرجع، كيبقى يمشي ويرجع يمشي. داك الموفمون هو لو موفمون اوسيلاتوار، يعني لوبجي ديالنا كيعاود نفس الموفمون. بالعربيه هو التذبذب. هذا هو الشرح ديال لوسيلاسيون ولا لو موفمون اوسيلاتوار. لي زوسيلاسيون كاينين 4 تيب غنديفينيوهم. كاين لي زوسيلاسيون ليبر. هنا اش كنعنيو بلي زوسيلاسيون ليبر؟ هي لوسيلاسيون مثلا ناخذ لو ميم اكزومبل ديال البوندول، كيبدا يمشي ويجي، كنابليكي عليه واحد لافورس، كيبقى يمشي ويجي، ولكن ما كيكونش لامورتيسمون، كيبقى يمشي ويجي يمشي ويجي حتى لانفيني، كنتسمى اوسيلاسيون ليبر، يعني بوحدو غير بلا ماس ديالو كيمشي وكيجي. كاين لو دوزيام تيب لوسيلاسيون امورتي. لوسيلاسيون امورتي هنا لو ميم اكزومبل ديال الكره ديالنا اللي عندها ديك لاماس كتمشي وكتجي، وهنا كيكون لامورتيسمون، يعني كيبقى يمشي المره الاولى كيمشي وكيجي، وكتمشي ليه شويه ديال الانرجي وكيبقى يمشي ويجي يمشي ويجي حتى ولا فورس ديالو كتبقى تنقص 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 حتى ما كتبقاش الانرجي وكيوقف. يعني هذاك كنسميو اوسيلاسيون امورتي، يعني كيبقى يتامورتا ديك الانرجي كتامورتا حتى كتوقف ديك لاماس ديالنا. Troisième oscillation forcée. Le même exemple ديال الكره كتمشي وكتجي، مي هنا كيكون فورسي، كيكون واحد لا فورس اللي كتاكسيتي الموفمون. كل مره كيرجع ابليكي واحد لا فورس اللي كتاكسيتي داك الموفمون، كتمشي وكترجع. كنسميوه اوسيلاسيون فورسي. يعني ملي كتسمعوا فورسي كاين واحد لا فورس اللي كتحاول تخلي لنا داك الموفمون ديما كونتينيو، كيبقى يمشي ويجي، ابليكيو لا فورس. هذه هي اوسيلاسيون فورسي. كاين لو كاتريام اكزومبل هي اوسيلاسيون ريزونانس. وهذا هاد لوسيلاسيون، لو تيب دوسيلاسيون سي تري دونجرو. انا اون فيت كيكون عندنا داك لوبجي ديالنا ولا داك لاماس ديالنا، البوندول ديالنا كيكوميلي لا فورس، كيكوميلي ديك الانرجي. يعني ملي كيمشي كتابليكي واحد لا فورس كيمشي وكيجي، ملي كيجي بحال كي اكوميلي ديك لا فورس. المره الجايه كيمشي بلو لوان، وكتبدا لا فورس كتزاد غير من راسو، كيكري انرجي، كياكوميليها، كيجمعها وكتكريا ان انرجي حتى لا روبتور ديال لوبجي ديالنا، حتى كيتقطع هذا الخيط، ولا الا كانت انباغ كتهرس، ولا يعني كيبدا اكيميلي الانرجي. المره الاولى كيمشي بشويه، كيبقى يزيد حتى كيولي انفيرنال، الموفمون انفيرنال، ما كيسيبورتيوش هاد لو فيل اللي شاد هاد لاماس ولا لا بار ولا داكشي، حتى يوقع لنا لا روبتور. هذه هي اوسيلاسيون ريزونانس. هذه ديجا هادشي اللي شرحت دابا سميتو فينومين دو ريزونانس. لا ريزونانس هي هادي. Donc nous devons un régime oscillatoire dépendre de 3 choses. Le régime oscillatoire 3 paramètres هما اللي كيتحكموا فيه. أول حاجة هي لا rigidité.
la rigidité de l'oscillateur K, la rigidité K. La rigidité qui تحكم l'oscillation. Deuxième chose, c'est la masse. La masse M. Et la troisième chose, bien sûr, c'est l'amortissement. Amortissement. Les C. Voilà trois choses au moins اللي كيتحكموا لينا في لو موفمون اوسيلاتوار ديالنا بارابور لواحد لوبجي. ندوزو دابا لي ديفيرون تيب دان ريجيم دو موفمون اوسيلاتوار. كاينين 3 تيب دو ريجيم. كاين ان ريجيم هارمونيك، سي ليكزامبل مثلا ديال لو بوندول. لو بوندول كيمشي وكيجي كيبقى يمشي ويجي يمشي ويجي. ملي كيمشي ويجي الا بغينا نمثلوه كيدير بحال هكا، كيمشي ملي كيوصل لهاد الموفمون فاش ما كيبقاش الموفمون هنا باش كيستعد باش يرجع كيكون واصل هنا، وملي كيكون راجع كينزل عاوتاني وكيطلع ينزل يطلع. كل موفمون كنمثلوه بحال هكا بحال السينوس. سي ديجا ان موفمون كيتسمى ريجيم هارمونيك، ودي فوا كتلقاو موفمون سينيسويدال ولا ان ريجيم سينيسويدال، يعني كيكون بحال السينوس كيطلع وكينزل. كاين ان ريجيم بيريوديك، هذا مثلا بحال ان بيتون. ان بيتون اللي كيتمشى كيدير خطوه خطوه خطوه، ملي كنتمشاو كيكون داير بحال هاد ليكزومبل. كاين هو تقريبا بحال l'harmonique، ولكن هو ما كيكون دون مانيير بيريوديك، يعني كيكون ما كيكونش منظم بحال هكا، كيكون بين مانيير بيريوديك مي تقريبا قريب ليه. وكاين لو تروازيام ريجيم سي لو ريجيم ترانزيتوار، هذا فريمون ما عنده حتى شي ريكل، يعني كيكون الياتوار. وهنا مثلا بحال هكا ديال السيليزم. السيزم كيكون ما كيكونش عنده شي ريغل، دونك الا مثلنا كيكون بحال هذا الشكل. وفي السيسموغرام هو ديك لاباغاي اللي كتعبر لينا لامبليتود ديال السيزم، كتعطينا دي غراف بحال هكا، دونك كنعرفوا بان سي ان ريجيم ترانزيتوار. فوالا هادشي كان كيتعلق بالشابيتر الاول في الدرس تاع ديناميك دي ستركتور. ان شاء الله غنديرو لي شابيتر اخرين وغيكونوا فيهم دي زيكزارسيس اي تو ان شاء الله باش نضبطوا لو ديناميك دو ستركتور وندوزو ان شاء الله للكالكول باراسيسميك. كنقول لكم في امان الله ان شاء الله حتى الفيديو الجاي.